السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم. هنتعلم النهاردة ازاي نكتب تقرير لليورين اناليسيس، وبعد كده هناخد تريننج، شوية تدريبات على بعض الصور وانتوا تشوفوا تعرفوا ايه هي. اول حاجة الماكروسكوبيك اكزامينيشن، وده بنفحص فيه الفيزيكال اكزامينيشن بالنسبة لشكل اليورين والريحة واللون، والكيميكال اكزامينيشن ده ضمن الماكروسكوبيك اكزامينيشن، وبعد كده بنعمل الميكروسكوبيك اكزامينيشن اللي هو الفحص المجهري. طبعا الفحص الماكروسكوبيك اكزامينيشن بنفحص الكولر لو كان يلو او دارك يلو او ريدش او على حسب اللون اللي ظاهر، وبعد كده بنشوف الاودر وبنشوف الشكل بتاع اذا كان توربيد ولا لا، وبعد كده بنبدا ان احنا نشوف بقى الكيميكال اكزامينيشن اللي هو بيظهر على الديبستيك، وبنشوف الميكروسكوبيك اكزامينيشنز اللي هو زي الار بي سيز والسيل والبص وكريستالز، ولو اذرز بنكتب فيها الاوفا او البكتيريا او اليست اللي بيطلع. هنشوف بعد كده بقى الصور. recommendation اللي هو لو لقينا مثلا انتروبيس فيرميكولاريس فبعمل recommended مثلا لستول اناليسيس، او لو في مزرعه